اريد ابني طلع ما رجع، صار له سنة، شنو ذنبي؟ مجموعة أشخاص قاعد يهجمون علينا هسه، مثل ما تشوفون، بحضور الدوريات وبحضور الشرطة وبحضور النجدة وبحضور كل الدنيا وكل هالقوى الأمنية، وهم يهجمون علينا بهذا الوقت. عصابات قائم المقام الكفر بداخل المستشفى. شوف الدولة العراقية وين واصلة، هاي الدولة العراقية.